الله وبركاته. درسنا اليوم خصوص ال condenser. ال condenser شنو اللي بالنسبة لي؟ شلون تعرفه عاطل؟ عندك المروحة تصير ضعيفة. شلون؟ مو بس ضعيفه، اذا فريتها ايش طبيعيه، اما اذا ما هو طبيعية يعني من ال ball bearing. هسه هذا ال condenser نشغلها تصير ضعيفة وما تشتغل فد نوب او بس تون. هسه راح افحص لكم هاي المروحة. بسم الله الرحمن الرحيم. لازم تلبس جف لان هذا serious، هذا ال serious ناشر شلون نسويه، وهم خطر وينتل ترى المعلومة. هاي جاي بس تجدح بدون فره. هسه نشده بالنار، شد هاي الصفحة الثانية. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا مشدود اذا جاي تشوفونه بصورة واضحة، بس تجدح بدون فره. نقرا ال condenser مالها. ال condenser مالها ايش قد؟ هاي 1.8. نجيب لها condenser هذا اللي هو التجاري الموجودين باع بالسوق، 2.5 او 2 micro farad، ما يصير 3.5، لازم 2 او 2.5. هسه هذا تقريبا يقرا 2، 2.5 هيك. اذا عندك avometer تقدر تفحصه عن طريق ال avometer على وضع ال micro farad. هسه اوريكم اياه. تخلي ال avometer على وضع ال micro farad اللي هو هذا ال UF. نجيب هسه هذا المكثف اللي عندنا، نخلي القطب هنا والقطب الثاني يصير على ال avometer الجهة الثانية. هاي حسب اذا ما عندك اذا عندك avometer يقرا. هسه عندنا ايش قد قرا؟ ما لك شغله هاي القراءه، هاي القراءة وهميه، جاي يعني يقرا 35 يعني عاطل. هسه نجيب ال avometer مالنا هذا الجديد، العفو المكثف. بسم الله الرحمن الرحيم. هسه عندنا ايش قد يقرا؟ هاي عندنا يقرا 2.5، اذا جاي تشوفونه 2.5، يعني ذاك عاطل. هسه نركب هذا الجديد، تركب هسه بهالشكل هذا، نركب الجهة الثانية، نفحص على وضع ال series. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف ايش قد الفرة راح تصير، شلون راح يفتر، هذا راح يفتر بالعكس. هاي شوف شلون فرة طبيعية. هذا بالنسبة لوضع الربط المكثف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا والدي لهم بالدعاء بالمغفرة ولي بغفران الذنوب، جزاكم الله خيرا. عندنا المكثف إذا فرت المروحة بالعكس خلي على هاي الصفحة، إذا فرت بالعكس خلي على هاي الصفحة، أما هذا ثابت. نسأل الله أن يحفظكم ويرفع هذه الغمة عن هذا اليوم بحق محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صفحتي على الفيسبوك أحمد راضي البدري، صفحتي على اليوتيوب أحمد راضي البدري، أما على التيك توك أحمد البدري. وأنا بخدمتكم. العنوان الشاطرة، محافظة ذي قار، حي الزهراء عليها السلام.